مرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجكم زين زين اللي دائما كيجيب لكم الجديد في عالم الجمال والموضة. هذا الأسبوع غادي نتكلموا على ان اكسسوار اللي خص ولا بد يكون عندكم هذا الموسم. غادي نتكلموا على الزيوت المتواجدة في المحلات التجارية وعلى المنفعة ديالها على الشعر، على الوجه وحتى على لو كور. فقرة غلوكينغ غادي تكون معنا مشاركة اللي كما العادة بغات تبدل اللوك ديالها، وفي نهاية الحلقة غادي نقوموا بجولة باش نتعرفوا على آخر المستجدات في عالم الجمال والموضة. نبداو بالاكسسوار ديال هذا الموسم. تقدر تستعمل للتزيين اولا فاش كنحتاجوها. ما نقدروش نتخلاو في هذا الموسم على السمطه او الحزام طيله النهار، كتجي مع كاع الاجساد، وحتى في لي كوليكسيون كنلقاوها دائما. ايزابيل مارون كتعقدها على لاطاي، باربارا بوي كترجعها عنصر للتزيين بالميتال دوري، سونيا ريكيل كتستعملها باش تسد المعطف وباش تستر على لاطاي ديال الفساتين، اما كاشاريل فكيديروا فيها الالوان. السمطه كتلبس عاليه وفوق من كاع الحوايج، السراول بطبيعه الحال وكذلك الكساوي، لي فيست، لي كارديغان والكبابط. السمطه كتلبس ايضا من فوق فيستا اولا من فوق بولوناي، مخدومه في كاع المواد بجلد فيرني، بتوب الاستيك، بعقده اولا محطوطه على لي انش. السمطه ما غاديش تقدروا تخلاو عليها في هذا فصل الشتاء اللي جاي. المصممين كيحماقوا على سمطه اكس اكسل، كتكاد لا سيلوات حيت كتبين لا تاي ولو بوست، وفي لو موديل اوفر سايز كيكونوا غالبا الاحجام مبالغ فيها. السمطه كترجع لي بروبورسيون ديال لونسومبل ولا ديال التايور الحجم جاري به العمل. اذا باش تختاروا شنو تشريو كنقترحوا عليكم السماطيل اللي مزوقين بانو ديال الحرير اولا بالجلد، السماطيل مزوقين بلي بايات اولا بلي كريستو، السماطيل الحديديه بالذهب او النقره، السماطيل اللي فيهم جوج سمطات، واخيرا السماطيل ليوبار. وبالنسبه للمشاهدات اللي كيزعموا لقينا لكم اليوم واحد السمطه ميتاليزي ملبوسه فوق الكسوه ديال الزواج. كان هذا الشيء في الديفيلي ديال شاليه الخريف والشتاء 2012-2013، ولكن باش نوصلوا لهذا الحد خاص تكون سميتنا كارل لاغارفيلد، وحنا نفضلوا ما نجرؤوش. الا ما عرفتوش تختاروا لا سانتور الملائمه لكم، كنقترح عليكم لا سانتور دوبل اكس ال اللي كتعطي جماليه لا توني واخا تكون عاديه وكتوالم مع جميع اشكال اللباس. الزيوت الطبيعيه عندها منفعه كبيره لتغذيه البشره، الشعر وحتى لو كور. مثلا زيت الزيتون، زيت ارغان وزيت اللوز. وكنلقاو في المحلات التجاريه زيوت جديده اللي عندها نفس المنفعه. نتفرجوا في هذا الريبورتاج باش نتعرفوا عليهم اكثر. دائما السيدات المغربيات يستعملوا زيوت نباتيه او زيوت العجيبه باش يعالجوا الجسم ديالهم ويرطبوا البشره. من بين هاد الزيوت كاين زيت ديال الهنديه اللي حاليا مطلوبه بزاف ومعروفه بمزايا كثيره. دونك المنافع ديالها هي انها كتوالم البشره الحساسه، خاصه البقع السوداء و tout ce qui est vergeture, les cicatrices, وكتمنع ظهور لي غيد avec le temps. هاد الزيت هادي كتستعمل خاصة على الوجه، اليدين والرجلين وحتى مع الستر لو بوست. دونك وكتقدر تستعمل ايضا على لي شوفو سيك، ميطون ماسك كابيلير، وكتستعمل بور لي بو دي بيبي اللي كتكون فراجيل ولا جوست ابري لا نيسونس. هذا كيستعملوها. لا كونتر انديكاسيون برينسيبال ديالها هي بما انها زيت ما خصهاش تستعمل من بعد لي كو سولي ولا بور تو سكي برونزاج. لإنتاج إطرو ديال زيت الهندية خاص 1000 طن من الفاكهة، فما هي الفعالية ديال هاد الزيت العجيبة؟ الفعالية ديالها إلا كانت زيت طبيعية وخالصة كتقدر تبان ابارتيغ دان كاردور، 4 ساعات كتبان. ودايوغ اللي شهرها هي انها سايتي بروفي سانتيفيكمون انها 6 مرات بلوز افيكاس كو زيت ارغان، وفيها واحد جوج الخاصيات هو لاسيد لينوليك واوليك اللي هما اكبر تجمع ديال الاوميغا 6 والاوميغا 9. هاد لي زاسيد الخاصيه ديالهم انهم سون ريجينيرون، كيعاودوا يرجعوا للبشره ديالك، كيعاودوا يستركتوريوها. هادشي هو اللي كيخليهم انهم يكونوا اونتي اج، اونتي فيرجيتور اي سورتو اونتي ريد. الا كان هاد الزيت عندها مزايا كثيره، علاش ما مشهوراش؟ هاد الزيت هادي ما معروفاش بزاف في السوق المحلي، معروفه سورتو في لترونجي.
وكاين المشكل الثاني هو ان الثمن ديالها ما كيسمحش لها انها تكون معروفه عند كاع لي كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل اللي كاينين. داكشي علاش كتلقى الناس بحال دابا لي غروند مارك كيستعملوها غير في اون بارتي، بحال دابا كياخذ 5% من هاد الزيت وكيديرها في اون كريم، على هكا الثمن ديالها كيكون اقل، كوم سا لي جون لي بلوز اكسيسيبل. حاليا عديد من العلامات التجارية مختصة في التجميل تستعملوا منتوجات وزيوت طبيعية كمثلا زيت مورينغا مستعمل للجسم وأيضا للشعر للتغذية والترطيب. Il faut savoir c'est que هاد الزيت elle a la particularité d'être بخلاصة زيت المورينغا. هاد زيت المورينغا هي بدورها مستخلصة من بذور شجرة المورينغا. هاد شجرة المورينغا عندها واحد السمية أخرى كيسميوها لابغ كي نو مور جامي، دونك شجرة اللي ما كتموتش. كتنمو في الهند فين مستعملة بور غيرير لي مالادي، دونك لي مزايا طبية. كتنمو aussi في إفريقيا فين elle est utilisée pour lutter contre la malnutrition. مستعمله ايغالمون في الصين فين الدقيق ديال هاد البذور كيستعمل بور بوريفيي لو. Donc vraiment c'est une huile qui a beaucoup donc qui est utilisée dans plusieurs domaines. Donc خصنا نعرفوا aussi que هاد الزيت تخدمات بطريقه انها كتمكن une pénétration totale ديال la cuticule ديال لو شوفو. هي زيت غنيه حيت فيها 7 مرات بلوس دو فيتامين سي que الليمون، 4 مرات بلوس دو فيتامين A que les carottes et 2 fois plus de lipides que الحليب. دونك سي فريمون زيت بالنسبه للشعر اللي غتمكن انها تغذيه، انها تحميه، وانها تعطيه تمكنه من انه ما يتضررش بفعل الشمس او لا البحر ولا اي ضرر اخر من الانفيرونمون. المزايا اوسي ديال هاد الزيت انها الرائحه ديالها اغريابل، يعني ميم سي دامي كتبغي ديرها ما غاديش تحس بواحد اون سورت دو جين، دونك غتخرج اي لي شوفو ديالها غادي يبقاو بارفومي. اكوتي عندها السيدات توت لا غام اللي تقدر تستعملها في المنزل ديالها كوم سويفي بوتي. عندها لو شامبوان، عندها الماسك اللي كتستعمل ابري لو شامبوان، عندها الزيت اللي عندها بلوزيغ استعمالات كيمكن تستعملها افون لو شامبوان، تقدر تستعملها بور ريباري طول الشعر واطرافه كل نهار، تقدر تستعملها ابري لو بروشينغ كوم افون لو بروشينغ باش انها تحميها من الحراره ديال السيشوار ومن الشمس. وعندها اكوتي واحد لي سوان تقدر ديرهم سي دي زامبول، تقدر ديرهم قبل من الحمام ولا بوندون. دابا اللي عرفتوا مزايا والفعاليه ديال هاد الزيوت الطبيعيه العجيبه فيمكن لكم تستعملوها بكل راحه. المهم في هاد الزيوت بالاضافه للمنفعه ديالها هي انها ما كتخليش الشعر ولا البشره دهنيه. ما عليكم الا تجربوهم وتشوفوا بنفسكم. في غلوكينغ هذا الاسبوع غادي نساعدوا مشاركه على انها تتعرف على الالوان اللي دارجه هذا الموسم وانها تختار دي لوك اللي ما موالفاش كتلبسهم. نشوفوا الغلوكينغ من خلال الصور. في الغلوكين ديال هذا الاسبوع غادي نستقبلوا بشرى من الدار البيضاء. مع لا غونطري بشرى بغات تغير ستيل ديالها وتتعرف على اخر الصيحات في عالم الموضه. بشرى مرحبا بك معنا. مرحبا بك معنا في الغلوكينغ ديال هذا الاسبوع. يمكن لك تقول لنا باختصار علاش بغيتي ديري هذا الغلوكينغ وعلاش في هذه الفتره هذه؟ اسكو بغيت ندير باش نشوف دي نوفو ستيل، نديرو على نوفل كوليكسيون ونشوفوا شي حاجه ديال مودرن وهذا ديال هادشي اللي دارت دابا في هاد لا سيزون هادي. واش كاينه شي حاجه كتبغي تلبسيها وما كتزعميش تلبسيها ولا ما تعرفيش تلبسيها ولا ما عندكش مشكل كتلبسي كلشي؟ لا ما عنديش ستيل بريسيس مي كنلبس كلشي. دابا بغيتي منا حنا نعطيوك ان ستيل ديفيرون على هادشي اللي كنشوفوا دابا. وي اكزاكتومون. ولكن قبل غادي نخليك ديري تختاري لنا انت دي زارتيكل اون توني كامله ومن اختيارك ونشوفوها كي غتجيك. داكور ميرسي. يلا. بشرى خصها الان تختار اون توني كامله على حسب الذوق ديالها. في هذا المحل اللي حنا فيه كاين لو شوا. من بعد دوره سريعه بشرى اختارت سروال وتوب ديال لا سيزون.
هذه هي اللبسه اللي اختاريتي. كيف ما كنشوفوا الالوان اللي اختاريتيهم طوندونس وجاو معاك. اللي يمكن لي نقول لك هو بنتي اللي قبالي جيتي بجين سليم وحتى دابا اختاريتي الجين سليم. خصك تعرفي بلي لا مورفولوجي ديالك كتمكنك تلبسي اللي بغيتي. يمكن لك تلبسي لي شورت، يمكن لك تلبسي لي جوب كيف ما بغاو يكونوا دغوات ولا يكونوا واسعين، يمكن لك تلبسي دي روب طوال ولا قصار. هادشي اللي غادي نوريوك حنايا، غادي نبعدو من لي سليم وغادي نجربوا حوايج اخرين. يلا الآن جا الدور ديال زينب باش تختار للمشاركة ديالنا ملابس كيليقوا بها. الجسم ديال بشرى متناسق وكيمكنها تلبس اللي بغات. زينب غادي تختار ليها 3 ديال لي توني بلا ما نساو الصبابط ولي زاكسيسوار. كيفاش كتحسي براسك بهاد اللبسه هادي؟ جو سون à l'aise مع لي كولور كو جادور ترو. تعجبوك هاد اللون هادو؟ وي كيعجبوني بزاف، هما اللي ارامو دابا. وي وكنرتاح ونوفل كوليكسيون هادشي اللي عجبني فيهم بزاف. وموالفه تلبسي لي شورت بحال هكذا؟ حنا شفناك جيتي بلو سليم، موالفه تلبسي لي شورت هكذا بلي كولون؟ وي بارفوا ماشي ديما اون ليتي. حنا لا دابا حنا كما كنشوفوا لا كوليكسيون اوتون ايفير دابا يمكن تلبسي حتى في الشتا مع دي كولون كيف ما كنشوفوا هكذا ولا اوباك لي كولون كيف ما بغيتي. لو شورت تاي اوت يعني تعطي هذاك لو لوك كلاسيكي كيف ما تنشوفوا مع لا شوميز ولو بتي بلازير بيان سور ولي زاكسيسوار هما اللي تيزينوا اي توني وكيعطيو الواحد يمكن يعطي اللمسه الشخصيه ديالو من خلال هاد لي زاكسيسوار. وكما قلت لك لو بلازير كيجي مع كلشي، تيجي مع لي شورت مع لي بونطالون، يمكن تلبسي مع لي روب مع اي حاجه لبستيها. دونك هذه كانت اللبسه الاولى. ندوزو للبسه الثانيه اللي شكل اخر مختلف على هذه. داكوغ ميرسي. روحي في شكل اخر وفي ستيل اخر كما كنشوفوا في هذه اللبسه هذه. شنو يمكن لك تقول لنا عليها؟ ارتحيت فيها بزاف سيرتو مع لي كولور بلو اللي كيعجبني بزاف. نوفال كوليكسيون بحال ديما. موالفه تلبسي هكا؟ وي سي ان بو كلاس بحال كدا جادور. وبحال هاد اللبسه هكذا في نظرك في اي مناسبه يمكن لك تلبسيها؟ نقدر نلبسها بحال هكذا في لو سواري هكذا. الا كنتي غتقلبي على ستاج، الا كنتي كيف ما كتشوفي لي جوب دغوات كيجيوك مزيانين. كيف ما قلت لك توت لي فاصون اي شكل ديال لي جوب غادي يجي معاك. لا شوميز حنا اختاريناها درنا لك سانتور بور ماركي لا تاي. وكيف ما شفتي لي زاكسيسوار حتى هما فيهم لو بلو باش نذكروا بهذاك لو بلو اللي عندك في لا توني. ودابا باش نظهر لك الا شفنا لا توني الثالثه. داكوغ ان شاء الله. ميرسي. رقية كيفاش كتحسي براسك في هذا لو ستيل هذا ديال اللباس؟ مرتاحه فيه، مع كيعجبوني لي غوب بزاف سورتو كنلبسهم ديما. وعجبتني لا غوب حيت سامبل. هذه سامبل كما قلتي ولكن تري توندونس. كما تنشوفوا عندك لا سانتور هنايا في لو تور دو تاي، لو كول حتى هو تري على مود كما كتشوفي. هرس هذاك لو ستيل كلاسيك ديال لا روب. وكما كتشوفي حتى لا بوشيت اللي عندك حتى هي ديكالي بالنسبه للكسوا. وبيان سور لي اسكاربان بو بوينتو كيجيو مع لي روب وكيجيو مع لو ستيل كلاسيك. يمكن لك تقول لنا باختصار شنو كيفاش جاوك هاد لي 3 توني باش حيت من بعد غادي ندوزو للشعر والمكياج. داكوغ عجبوني بزاف، ارتحيت فيهم. سي دي لوك اللي يمكن لك تلبسيهم غادي تلبسيهم. وي عجبوني بزاف وسورتو ستيل ديالهم زوين بزاف. فوالا دونك ندوزو للمرحله الثانيه. داكوغ. الصايات اشكال وانواع ولا توندونس هذا الفصل هي لا جوب كريون نتعرفوا عليها. لا جوب كريون من الاساسيات هذا الموسم. هذا الموديل بالتاكيد غادي يبقى في البلاكارات ديالنا سنوات عديده. لا جوب كريون كتلبس مزيره وحتى الركبه، وفي غالب الاحيان كتكون فيها فتحه من اللور. هذا الموسم غادي نلقاوها فين ما مشينا. لا جوب كريون ولات بالجلد بلا توال بجميع التوابات، فيها كورسي ولا بلاش. كنلعبوا بهاد لي ماتيير باش نحصلوا على اللوك اللي بغينا، فام فاتال، ديفا غلامور، او اخيرا كلباس للعمل.
الميزه ديال هاد الصايه هي انها كتخبي لي روندور لانها كتحجب لا تاي وكتوصل حتى للركبه. داكشي علاش نقدروا نلبسوها بطرق عديده. مع العوده ديال لا توندونس مادمان هاد لا جوب ولات ضروريه، كتلبس قريبه للجسد مع قميجه سانتري مثلا سمطه على لا تاي ودي زيسكاربان بالطالون، ومن الفوق كنلبسوا اما معطف اما اون كاب. حتى في لا توندونس روبيل لا جوب كريون كتناسب مع لو ستيل روك، ما علينا غير نختاروا صايه ديال الكوير اولا نلبسوها مع اون فيست ان كوير ولا ان بيرفيكتو. كاين اختيار اخر الا بغينا نقصلوا على نفس اللوك هما لي جوب اللي محلولين شويه من الجنب اولا من القدام. سواء مادمان ولا روبيل المهم هو اننا نماركيو لا تاي باستعمال سمطه لارج اما بالجلد ولا سمطه الاستيك. اخيرا وهذا من الضروريات لا جوب كريون سواء فوق ولا تحت الركبه لازم تلبس مع الطالون والا ما كتبانش مزيانه. حتى لي مانكان لي طوال ورقاق ما عمرهم ما كيلبسوها مع دي بالغين. اسكاربان ولا دي بوت قصار الاختيار كيبقى ليكم. من بعد ما اختارينا اللبسه ديال بشرى غادي تمشي معنا لصالون الحلاقه. بشرى شعرها متضرر مع الشمس الغسيل والتنشيف الشعر كيولي متكسر، كنصحوها اذا باش دير ان ليساج. نشوفوا التقنيه مع الخبير في الشعر. دونك دابا كيف ما كنشوفوا بديتي لابليكاسيون ديال البرودوي، يمكن لك تشرح لنا شنو المراحل؟ بيان سور. الوغ كيف ما شفتوا قبل درنا عمليه ديال الشامبوان حتى خصنا نغسلوا الشعر. من الاحسن يكون الشامبوان بدون اكسده اونتي اوكسيدو. من بعد كنخليو الشعر فازغ، كنشفوه حتى شي حاجه لا بالسيشوار، كنشفوه غير بالفوطه و تو سويت كنقسموا الشعر على 4 اطراف وكنبداو من الرقبه ماني وكنبعدو بسنتيمونز كيف ما كتشوفوا هنايا. ما خصنيش على جلدة الشعر. لماذا؟ لان كنديروا واحد 1 سنتيمتر بحال هكا على جذور ديال الشعر وكنخدموا. لماذا؟ لان الا قصنا جذور كيكون انكسار من بعد. دونك هذه المرحله الاولى هي كما كنشوفوا تدير هذا البرودوي، ومني غنساليو من الشعر كله شنو خصنا نتسناو عليه شي شويه؟ كاين الوقت، يعني الوقت كاين بالنسبه بحال دابا الشعر ديالها اللي هو كيتسمى من نورمال تاع الريزيستون كنخليو توقيت هو غير محدد من 15 دقيقه حتى 35 دقيقه. بالنسبه للشعر اللي هو سونسيبيليزي يعني ذو حساسيه اللي فيه دي زافي صباغه او ترطيب يعني دازو فيه مواد كيميائيه من قبل كنخليو من 10 دقائق حتى 25 دقيقه. انت اللي غدير لنا المكياج ديال بشرى، شنو يمكن لك تقول لنا قبل ما نبداو المكياج وشنو النصائح اللي يمكن لك تعطيها؟ انا كنصح بشرى بان عندها هنا عندها لي سورسي ديالها هابطين كيفاش تعطيو واحد لو ريغار عناد ما تكونش محلوله تكون مسدوده ياك. كنصحها باش ما تبقاش دير هاد لايلينر اللي تدير اللي هكا طويل ياك، وكنصحها نهار ان شاء الله اللي غتبغي تقاد لي سورسيل ديالها وداكشي تمشي عند اخصائيه اللي تحاول تهز لها لو ريغار ديالها باش ما تبقاش تبقاو لها طالعين باش لو ريغار ديالها يتحل، باش لو ريغار ديالها يتحل ما يبقاش هابط. وهاد لو تري ديال لايلينر كيف ما قلتي هي عندها الحروف ديالها مزيونين. لو فات باش انها تحدد غير العين ديالها بالكحول ويجي ان ماكياج ديسكري احسن من هاد اللايلينر اللي كيسد ليها عينيها اكثر. دونك توريها الطريقه كيفاش يمكن ليها دير الماكياج بطريقه صحيحه ان شاء الله. يلا بالنسبه للمكياج اختاريناه خفيف وديسكري وفي نفس الوقت كيعطي اكلا للوجه ديال بشرى. Between us, you were like my best friend, the one I used to run
كاينين طرق عديدة ديال المكياج ديال العينين، وحده منهم هي الايلاينر. خفيف وفي نفس الوقت جذاب، الايلاينر عنده جوج ديال التقنيات نتعرفوا عليها. باش نكبروا العين كلشي كيعرف بالايلاينر في الرموش العليا ديال العينين، ولكن ماشي كلنا كنعرفوا نستعملوه. اليوم كنعطيوكم بعض النصائح باش تحصلوا على عيون جذابه بحال العيون ديال اودري هيبرن. اولا خصكم تختاروا ستيل ديالكم. بعض النساء كيفضلوا يديروا خط رقيق فوق العين، والبعض الاخر كيبغي الخط يكون غليظ وطويل باش يبان اكثر. التسطير بالايلاينر كيدوز من عده مراحل. اولا كنوحدوا اللون ديال الجفون بانفار نيود او لا انفار ناكري الا كنا كنوجدوا لشي سواري. من بعد كنسطروا خط كيبدا من وسط الجفن وكنتبعوا الشفار. السر هو اننا ما نوركوش بزاف على الايلاينر باش ما نخسروش لي سيل، والا خرجنا شويه على السطر ما كاينلاش نعاودوا كلشي، ما علينا غير نحيدوا داكشي اللي زايد بكوطون تيج فيه لو فون طون. من بعد كنكملوا السطر اللي درنا وحنا بادين من الاول ديال لا بوبيير. كنستعملوا هاد التقنيه حيت كتمكننا نتحكموا احسن في لو فوتر، ومن بعد كنعاودوا السطر عده مرات على حسب النتيجه اللي بغينا، سواء بغينا الخط يكون رقيق ولا غليظ. من بعد 2 ولا 3 ديال كوش ديال الماسكارا ما كيبقى باين لينا حتى فرق بين الايلاينر والرموش، وهكذا كنكونوا حصلنا على مكياج ناجح كيتناسب مع لو لوك غلام روك او لا لو لوك مادمان. والان غتمشي معنا بشرى للاستوديو فين عندها موعد مع المصور المحترف ديال البرنامج. بالنسبه للستيليزم نجح الفريق ديال البرنامج باش يبدل الستيل ديال بشرى. في العاده كانت كتلبس بزاف ديال السراول، والان ولات كتهتم اكثر بلي غوب. اختارينا ليها كسوه سوداء حد الركبه بسميطه رقيقه بوغ ماركي لا تاي. الكول بيض كيذكر بالكسيوات ديال البنيتات الصغار، وما نساوش لي زاكسيسوار، اون بوشيت كلوتي، براسلي وحلقات لتزيين لو لوك ديالها. اما لي زيسكاربان فاختاريناهم بالطالون باش يعطيو اون توش فيمينين لللبسه ديال بشرى. سالينا الان الغلوكين ديال بشرى. ستيليزم الحلاقه والمكياج عجبوها بزاف وجاو مع لا بيرسوناليتي ديالها. نشوفوا النتيجه. كنتمنى انكم تكونوا حتى نتوما استفدتوا من النصائح اللي قدمنا المشاركه ديالنا، والا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في الغلوكينغ ما عليكم الا اتصلوا بالبرنامج هاتفيا ولا عبر البريد الالكتروني اللي كيظهر اسفل الشاشه، ولا تسجلوا في صفحه البرنامج زين على فيسبوك. كيف ما العاده غنختموا البرنامج ديالنا بجوله فين غنتعرفوا على الجديد في عالم الجمال والموضه. من بعد كوكو في 1984 وكوكو مادموزيل في 2001 شانيل خرجت اخيرا عطر جديد للمعجبات ديالها، كوكو نوار. مستوحى من الليالي الفينيسيه اللي معروفه بها كوكو شانيل، هذا العطر الجديد هو نكهه غنيه ومعقده فيها عود السانتال، نبته الفيتيفير، الباتشولي، لافاني والمسك الابيض. القنينه المشهوره ديال شانيل لبست اللون الاسود لهذا العطر الجديد، خاصه وانه بالنسبه لشانيل لا ستار هو البارفان. كيت موس ما عمرها ما كتوقف على الخدمه. توب موديل اللي في عمرها اليوم 38 عام هي الوجه الجديد ديال حمله الدعايه ديال فيغاغامو. في موسم خريف وشتاء 2012-2013 العلامه التجاريه حولت كيت موس لربة بيت ارستقراطيه انيقه في دار من ستيل باروك. كل غرفه فيها اكسسوارات فاشن بحال لي فورور، الجلد، الموسلين مطروزه بالالياف الذهبيه او لي دونتيل نوار الجذابه. بليك لايفلي هي الوجه الجديد لعطر غوتشي بروميير. لحملة الدعاية الراقية والفاخرة غوتشي حولت سيرينا ديال غوسيب جيرل لحورية هوليوودية. الفيلم في الأبيض والأسود كيفكر بالعصر الذهبي ديال السينما، كنكتشفوا فيه بليك لايفلي في ثوب ذهبي لامع. قنينة العطر مستطيلة بخطوط جذابة وتصلح حتى لا ديكوراسيون ديال الدار. أما العطر فهو أنثوي ومثير، المصممين ديال غوتشي كيشبوه بشي فستان اوت كوتور أنيق.
هذا الخريف نيكولا ديجان المدير الفني ديال المكياج جيفنشي كيقدم مجموعه منسجمه من المكياج. هذه هي لا كوليكسيون اكوستيك كولورز، الالوان كهربائيه ومتالقه، لو تان شفاف ولامع. اما المكياج ديال الشفاه فهو لامع ايضا بدي بايات بحال مثلا لو روج انتردي شاين و لو غلوس جولي دانتردي. لي بايات حاضرين ايضا في طلاء الاظافر. جيفنشي كتقدم في لا كوليكسيون ديالها طلاء من النوع لاك في اللون الرمادي البنفسجي انيق ولامع في نفس الوقت. كنشكركم على متابعتكم ونتلاقاكم الاسبوع المقبل في حلقه جديده من زينيزين. وما تنساوش تبعتوا لنا باي سؤال ولا اقتراح عبر البريد الالكتروني اللي كيظهر اسفل الشاشه. خليتكم على خير، الى اللقاء.